صناعة الحب بعد الزواج؟ ممكن واحد ما يكون بحب بعد الزواج بصير يحب؟ يقول لك ايه نعم. ليه؟ طب الحب هو عبارة عن انجذاب القلب بسبب كمال يراه المحب في المحبوب. طيب أنا من خلال إظهار كمالي يمكن أن أجعل الآخر يحبني. سلام الله على الإمام علي عليه السلام يقول البشاشة فخ المودة. واحد بيكون بشوش بيضحك، الإنسان بحب البشوش اللي بيبتسم. بتعدل البسمة. بلبنان شو بيقولوا؟ لاقيني وما تطعميني. انه واحد يا خيي انه فكه. يعني في ناس بضلوا عابسين بالمجتمع انه يا خيي انت منكرز، روح نكرز لوحدك، لما تطلع فيي اعمل معروف فكه وابتسم، يعني خليك ايجابي. المؤمن بشره في وجهه، هيك تعلمنا من النبي صلى الله عليه واله. الامام علي عليه السلام بيقلنا البشاشة فخ المودة، واحد بضل مبتسم الاخر بحبه. طيب تهادوا تحابوا، بجيب لها هدية لزوجته بصير تحبه، بصير يجيب لها هدايا بصير تحبه.